ما تيجوا نعمل اسرع واسهل حاجة ممكن تتعمل في التلج اللي احنا فيه ده، وهي الشعرية باللبن. طبعا كلنا بنحبها. اول حاجة في حلة هنحط معلقة كبيرة من السمنة، ولما تسخن كويس قوي هننزل بالشعرية ونبدأ نقلب كويس قوي لحد ما الشعرية تبدأ تاخد لون. واوعوا تسيبوها عشان هي بتتحرق في ثانية. نقلبها كويس جدا وما نبعدش عنها. اول ما تبدأ تاخد لون هنقلبها عشان ما تتحرقش. واول ما يبقى ده لونها، شايفين لون ذهبي كده وفاتح، ما يبقاش غامق عشان ما يبقاش شكلها وحش. هنبدأ نحط مية مغلية، لازم المية تبقى مغلية عشان الموضوع ما يطولش معانا. وهنغطيها ونسيبها. اول ما تتشرب بالشكل ده هنبدأ نحط السكر عشان تبقى مسكرة. وطبعا السكر حسب الكمية اللي انت عايزاها، بتحبي مسكر زودي، ما بتحبيش مسكر براحتك. انا حطيت حوالي معلقتين او 3 تقريبا من السكر، وقلبتهم كويس ووطيت النار وسبتها تستوي زي الرز بالظبط بالشكل ده. شايفين كده شكلها بعد ما استوى؟ يلا بينا نقدمها، مفيش اسهل واسرع من كده. هناخد الشعرية نحطها في الطبق بتاعنا. انا بصراحة بحب اكلها كده قوي، يعني ممكن احط عليها سكر شوية كمان واكلها. وطبعا بنعشقها كلنا باللبن، فحطيت عليها لبن. ولبن طبعا سخن في الشتاء ده هيبقى حكاية بالليل. وطبعا تحطي عليها اللي انت عايزاه، ممكن تحطي قرفة، ممكن تحطي زبيب، ممكن تحطي مكسرات، اللي انت عايزاه كله واللي متوفر عندك حطيه. ممكن تاكليها كده شعريه بلبن ساده من غير اي حاجه. انا حطيت شويه صغيرين من الفستق وزبيب، وحطيت رشه من القرفه. بجد كان طعمها وهمي وحكايه وفظيعه. ودي من الحاجات اللي بتدفي جدا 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 كمان بالليل في الساعه واحنا متكلفتين كده. بجد لازم تجربوها وتقولوا رايكم. بصوا، ده بقى بعد ما اللبن تشربها شويه، كانت يا جماعة بجد خطيرة خطيرة خطيرة. استناكم تجربوها وتقولوا رأيكم فيها. باي باي.